حضر الشرباتي، شرباتي هون بيتا. نحن رسالة داخلة. عدي. شو المشكلة؟ ما بعيا؟ אתה רוצה תעמוד פה, אתה לא יורד. אין פה ילד. הבנת? תלמידים. ليش مركبينه هذا الباب هون؟ ليش حاطينه هذا الباب؟ אין, סגור. ليش حاطينه؟ סגור. هذا درج طول عمره من هون. אתה רוצה לעבור, לך מסביב, יש משם כניסה. انت وين ساكن؟ לך. ها؟ לך מסביב. بسألك وين ساكن؟ בעברית. ها؟ לך מסביב. ما بعرفش عبري. לא אכפת לי. ليش حاطين هذا الباب؟ באמת שלא אכפת לי. לך מסביב, מפה אתה לא עובר. هذا بيت שלנו، وين نروح احنا؟ روح اليوم يلا. انت روح، هذا باب بيت شلانو. לא אכפת לי. לך מסביב, אתה יודע שאסור לעבור פה. כן? כן, כן, בסדר.